السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید کرتے ہیں دوستو آپ سب خیر و عافیت سے ہوں گے۔ دوستو آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو ایک ایسا عمل یعنی ایک ایسا وظیفہ بتانے والے ہیں جس کو اگر آپ سنیں گے تو انشاءاللہ عز و جل آپ کے کام کاروبار میں خوب برکت ہوگی، آپ کے گھر مکان دکان میں خوب برکت ہوگی۔ آپ سے گزارش ہے دوستو، اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ابھی ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے، کیونکہ ہم اسی طرح کی ویڈیو بناتے رہتے ہیں اور تاکہ آپ کو فائدہ ہو۔ دوستو اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہمارے گھر سے پریشانی دور ہو جائے، کام کاروبار میں برکت ہو، کام اچھا چلے، تو دوستو آپ نماز کی پابندی بھی کریں، 5 وقت کی نماز پڑھیں، کیونکہ دوستو نماز پڑھنا ہر ایک مسلمان پر فرض ہے۔ تو آپ سے گزارش ہے کہ نماز پڑھیں، نماز کی پابندی کریں اور اس کے ساتھ ساتھ اپنا کام کاروبار بھی کریں۔ دوستو اگر آپ کے گھر میں کوئی نہ کوئی بیمار رہتا ہے، لڑائی جھگڑے رہتے ہیں، کام کاروبار میں بندشیں ہیں، تو دوستو اس عمل کو آپ روزانہ اپنے گھر میں سنیں۔ روزانہ سارے افراد اس عمل کو، اس وظیفے کو سنیں۔ دوستو یہ قرآنی عمل ہے اور قرآنی صورتیں اس میں ہیں، اگر آپ یہ سنیں گے تو انشاءاللہ عز و جل آپ کے ہر پریشانی دور ہوگی، آپ کی تنگ دستی دور ہوگی، آپ کی غریبی دور ہوگی، اور انشاءاللہ عز و جل آپ کے گھر میں، کاروبار میں، دکان مکان میں خوب برکت ہوگی۔ دوستو اگر آپ کا کوئی رشتہ دار ہے، کوئی آپ کا دوست ہے، فرینڈ ہے، ریلیٹیوز ہیں، تو ان کے ساتھ بھی اس ویڈیو کو شیئر کریں تاکہ وہ بھی اس ویڈیو سے خوب فائدہ اٹھائیں اور ان کی بھی تمام پریشانیاں دور ہو جائیں۔ اور ہم دعا کرتے ہیں دوستو کہ اللہ تعالیٰ آپ تمام مسلمان بھائیوں کی، بہن بھائیوں کی پریشانیاں دور کرے اور آپ کو خوب برکت عطا فرمائے اور آپ کے ایمان و عقیدے کی، جان و مال کی حفاظت فرمائے، اور تمام ہی مسلمانوں کے اور ہم سب کے اور میری بھی ایمان و عقیدے کی، جان و مال کی حفاظت فرمائے۔ تو دوستو آئیے بنا کسی دیری کے شروع کرتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الرحمن علم القرآن، خلق الانسان، علمہ البیان، الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان، والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان، فبأي آلاء ربكما تكذبان، خلق الإنسان من صلصال كالفخار، وخلق الجان من مارج من نار، فبأي آلاء ربكما تكذبان، رب المشرقين ورب المغربين، فبأي آلاء
ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام فبأي آلاء ربكما تكذبان يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن فبأي آلاء ربكما تكذبان سنفرغ لكم أيها الثقلان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام فبأي آلاء ربكما تكذبان هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون يطوفون بينها وبين حميم آن فبأي آلاء ربكما تكذبان ولمن خاف مقام ربه جنتان فبأي آلاء
ربكما تكذبان ذواتا أفنان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما عينان تجريان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما من كل فاكهة زوجان فبأي آلاء ربكما تكذبان متكئين على فرش بطائنها من استبرق وجنى الجنتين دان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهن قاصرات الطرف لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان كأنهن الياقوت والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان هل جزاء الإحسان إلا الإحسان فبأي آلاء ربكما تكذبان ومن دونهما جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان مدهامتان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما عينان نضاختان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما فاكهة ونخل ورمان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهن خيرات حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان حور مقصورات في الخيام فبأي آلاء ربكما تكذبان لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان متكئين على رفرف خضر وعبقري حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عدو ونفور أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم قل هو الذي ينشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم
قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة